كشف وزير الصناعة أحمد زغدار وذلك عن منح 27 رخصة مسبقة لاستيراد المركبات الجديدة بمختلف أنواعها ومن عدة علامات. وجاء ذلك في تصريح أدلى به زغدار على هامش جلسة الأسئلة الشفهية بالمجلس الشعبي الوطني، حيث أكد منح 27 رخصة لعدة علامات تخص السيارات والشاحنات والحافلات والدراجات. وأيضا أوضح الوزير: لقد أسدينا أوامر فيما يخص المراقبة الميدانية، وعن قريب سوف نمنح هذه الاعتمادات ليشرع في استيراد السيارات الجديدة خلال شهر مارس. وينص القانون على تسليم مستورد المركبات الجديدة رخصة مسبقة تسمح لهم بالشروع في إجراءات إنجاز الاستثمار، غير أنها لا تعتبر رخصة لممارسة فعلية للنشاط. وحددت أيضا صلاحية الرخصة المسبقة ب 12 شهرا، على أن تقوم لجان ولائية في هذه الفترة بمعاينة المنشآت ومراقبة مدى تطابقها مع دفتر الشروط في الفترة المقبلة قبل منح الاعتماد النهائي للمستثمر وفقا لما تم الإعلان عنه.